القناة ديالكم جمجمه مكناس، وتحية للجيش الجماجم باقي ويتمدد. تعقلوا الاخوان على القضية ديال محمد الملالي، باش طلع تيطعن في المملكة المغربية وتيطعن في الشعب المغربي، وتم الالقاء القبض عليه وداروا معه التحقيقات وكذا، وتم اخلاء السبيل ديالو. اليوم الفيديو الخوت اللي غادي نجيب لكم او اللي غادي تشوفوه الخوت، فهو تيثبت بان هذا السيد هذا بانه مسير من اشخاص خارج ارض الوطن. هاد الناس هادو خوتي اللي هو حاكم ليبرتا اللي معروف في مواقع التواصل الاجتماعي في التيك توك، سعيد البارسا، سلطان، رامسيس الوجدي، والقائمه طويلة الخوت. الفيديو اللي تشوفوا كما قلت لكم الخوت فهو تيدل بانه مسير من طرف ناس تيخدموا الاجندة ديال الكبرانات الكرغوليه الخوت. نخليكم تشوفوا الفيديو ولكم التعليق الاخوان. لا انا ما كنهضرش عليك انت، ما كنهضرش عليك انت، كنهضر على هادو اللي كيجيو لعندي انا باغي لا كريمة. صافي. وتيسحبوا دابا، كيسحبوا الا كتبوا لي انا على عشاء. طيب الملك غادي يجي يتفرج مع الملالي في البث وغادي يدير لهم لا كريمات. انا ضد كاع وانت هادوك غير منافقين، هادوك شي هادوك كلهم منافقين، منافقين هادوك باركين علينا عاش الملك ما عاش الملك، كلهم شفاره وصراحة هادوك. وانا نتحمل المسؤولية ديال الكلام ديالي ولا احمل المسؤولية الاخ الملالي، انا المسؤولية الكلام ديالي اتحملها انا وما تحطوش المسؤولية عليه، انا اتحمل المسؤولية ديال الكلام ديالي. ملاك ولكن ما كنتفاهموش على كلمة وحده، هذيك الكلمة انا غنقولها الا بغيت انا، وإلا بان لي الملك دايز من قدامي غنقول له عاش الملك قدامي، ماشي غادي نتلاقى مع اي صحافة صرف الصحي ونبدا نعيش. القايد بغى يهدم لي الدار نبدا نقول عاشا، حاشاك قرية كارمه فيا وانا كنقول عاشا. هاي ديال الملالي الله يهديك، الملالي هذوك راه كلهم شفاره كيلعبوا الاراضي.